حضرت زینب علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک ایتها السیدۃ الزکیہ الطاہرۃ الولیہ والداعیۃ الحفیہ، اشہد انک قلت حقا ونطقت صدقا ودعوتی الی مولای ومولاک علانیۃ وسرا، فاذا متبعك ونجا مصدقك وخاب وخسر مكذبك، والمتخلف عنك اشهدي لي بهذه الشهادة لأكون من الفائزين بمعرفتك وطاعتك وتصديقك وأتباعك. والسلام عليك يا سيدي وابنة سيدي، أنت باب الله المؤتى منه والمأخوذ عنه، أتيتك زائرا وحاجاتي لك مستودعا، وها أنا ذا أستودعك ديني وأمانتي وخواتي مع عملي وجوامع أملي إلى الله منتهى أجلي. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا، ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى السلام عليك يا مولاي ابن مولاي يا ابا الحسن يا علي ابن موسى الرضا، وعلى اختك المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا صاحب الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا امام الانس والجان. عجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا، وذكرك ورحمة الله وبركاته.